في المغرب كاينين بزاف ديال les faux problèmes صراحه. فاليزتك وسافر في هذاك l'âge. هادشي ملي مشيت لتركيا وقع لي هادشي، ملي مشيت لتايلاند وقع لي هادشي، ملي مشيت للامارات، بزاف ديال الهضره. وملي جيت لقيت تقريبا واحد 75% ديال ديك الهضرة كاملة fake. Bien sûr que ما تجيش لكندا وانت ابا ميريكان. كندا كيامنوا ب l'expérience. هنا فاش خدام في l'entretien كيسولك اش كتعرف دير، واش كتعرف دير هادشي اللي كاين في description de poste، point final. لا راه مونريال ما فيهاش الخدمه، وداك الشيء غتجيب واحد العقلية ديال ان مونريال ما فيهاش الخدمه، وهذا هو اكبر غلط. تجي لها contrat fermé ولا باش تجي ليها études وانت déjà قريتي باك plus 5 في المغرب، هذيك كتسمى تكليخه. انا عندي Arrima و Entrée Express. راه كندا اللي سعدتها بيك السي الحاج. ميريكان فيها العاقه على كندا باش نكونوا واقعيين. وعندك expérience وعندك وليدات وتبيع كلشي وتقول لي غنجي لكندا، ما ديرش هذا ال plan. راه كاين واحد الطرف منك كيبقى في المغرب، كاينين الوالدين، كاين. السلام عليكم دراري، ça va؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبتكم لواحد البلاصة عزيزه عليا كنريح فيها، وبغيت نهضر معكم كما كنديروا ديما، كما درنا في كاع هاد les فيديوهات. السؤال اللي جاني بزاف هو علاش سفيان اختاريتي كندا؟ حيت الدراري باش نعطيكم فكره، انا في الاول كنت عايش في تركيا، مشيت لتايلاند، رجعت عاوتاني للمغرب، كنت بغيت نستقر في المغرب، و après المهم جات كندا وكتبت كندا، وحنا دابا راه عامين وحنا في كندا. علاش كندا؟ كندا بحال بزاف ديال الدول اللي développées تبارك الله، من ناحية الاستقرار تقدر انك تستقر فيها صراحه، ومن ناحية les critères اللي كيشوف اي immigrant هو الا جاب الله دار وليداتو هنايا، تقدر دير وليدات، تقدر تستقر كبلد، تقدر تستقر. انا كنت digital nomad من 2018، donc سافرت بما فيه الكفاية ديال انه دابا surtout دابا كندخل في les trentaines، ضروري خاص شوية ديال الاستقرار. Donc c'est pour ça on a choisi كندا. De deux، علاش شوازينا كندا؟ كندا في la paperasse ديالها وفي داكشي، après les recherches اللي كنت درت، لقيت بانني نقدر ناخذ la résidence canadienne. عندي les critères كاملين، من الماستر، من l'expérience professionnelle، من داكشي كامل، والحمد لله كنا دفعنا ليها وتيسرات، والحمد لله تاخدينا la résidence عاد جينا، ما جيناش قبل. هذاك علاش الحمد لله l'expérience canadienne داز كلشي بخير وعلى خير. وهادشي علاش كندا. وصراحة علاش كندا عاوتاني؟ حتى المغرب ما المغرب صراحة جاني صعيب صراحه، ما قدرتش عليه. جربت في 2020، 2022، في 2023، 2023 يا ربي رجعت من تايلاند وكنت حليت une agence في المغرب، وكنت جلست pendant une longue durée في المغرب، كنت جلست شي عام وشي حاجة جلست في المغرب، والحمد لله كنا لونسينا une agence وخدمات l'activité وكلشي كان بخير وعلى خير حتى جات كندا. ولكن ouais في المغرب ديما كيبقى ناقص كذاك ال côté ديال loisirs، نقدروا نقولوا ديال les activités، ديال الهنا، ديال راحة البال. في المغرب كاينين بزاف ديال les faux problèmes صراحه، كنهضروا صراحة بلا فلتر. في المغرب فيه بزاف ديال les faux problèmes. Les faux problèmes مثلا كتكون غادي تقدر تضارب مع شي واحد في الطريق على والو، كي vraiment كينرفزك، كيدخل في الحرية ديالك، donc automatiquement انت دمك كيسخن، كتشعل، ما تخليهش يدير ما بغا. Vraiment راه حنا كازاوا عاوتاني راك عارفين، donc ما كتعيش tranquille، ما كتعيش كيف ما بغيتي. De un، de deux، في المغرب كما قلت لكم les faux problèmes، مثلا تمشي تبغي تبلاصي الطوموبيله في اي بلاصه، تاخذها parisienne، تخرج تلاقى مع ال gardien، parfois راه كتقدر كتعطيه، parfois راه كتدخل كتخرج même pas une minute كتولي مضارب معاه. هادو c'est des faux problèmes، donc c'est des problèmes اللي ما خاصكش تجيريهم. الناس ناشطين، c'est des fois اما يبانوا لكم الدراري هنا دايزين، يبانوا لكم ناشطين غادي مع راسهم. وهادشي علاش عاوتاني كندا. Bien sûr que كندا الدراري، كندا راه ماشي ساهله باش ما تخيلوهاش زعما، راه vraiment صراحة كندا ماشي ساهله. حيت انا صراحة كنت جيت لكندا مرتاح واحد شويه، وجيت ب la résidence ديالي، وجيت بال projet ديالي، وكنت جيت déjà عندي une vision، عندي un plan d'immigration مقاد، و déjà كنت جيت عارف شنو هي غنجي لواحد البلاد جديدة وغنتانستالا فيها. Déjà كان وقع لي هادشي ملي مشيت لتركيا، وقع لي هادشي ملي مشيت لتايلاند، وقع لي هادشي ملي مشيت للامارات. Donc هادشي c'est du déjà vu بالنسبة لي انا، فهمتي؟ Donc هادشي غير كيتعاود بالنسبة لي انا. وصراحة كندا واش كتنصح بها الناس ولا ما كتنصح بها الناس؟ هذا السؤال هذا جاني بزاف. ما نقدر ننصح حتى واحد، حيت هذا c'est un projet personnel. وبزاف ديال الدراري كنشوفهم في انترنت كيبداو يتصنتوا بزاف ديال الحوايج، كيبداو يسولوك des questions vraiment personnelles: واش مزيانه ليا كندا خويا؟ كتقول لي كيفاش؟ كيقول لك لا غنقول لك انا ال carrière، نقول لك profil. الدراري خو راسكم، vraiment خو راسكم. انا قبل ما نجي هنايا vraiment كنت كنسمع بزاف ديال الهضره، بزاف ديال الهضره، ومني جيت لقيت تقريبا واحد 75% ديال ديك الهضرة كاملة fake. C'est des expériences personnelles. وعلاش كنصحك انك ما تصنتش l'expérience personnelle ديال بنادم en détail؟ Oui، نصحني، قول لي بانه كندا فيها l'opportunité، فيها l'opportunité، كندا فيها مستقبل، فيها مستقبل، كندا فيها راحة البال، فيها راحة البال. ولكن باش تقول لي لا ما تدفعش لهاد الشركه، لا ما ديرش هاد ال domaine، لا رد البال، لا راه غتجي غتوحل، لا راه خاصك 6 شهور باش تلقى خدمه، لا، هادو كاملين هضره خاوية الدراري، خاوية خاوية خاويه، vraiment خاويه. انا كنت جيت لكندا وكان عندي ال procès ديالي وكنت درت تحدي وكنت قلبت على خدمة وكنت خدمت في même pas 12 يوم، كنت خدمت في une entreprise هنايا في كندا. OK، بغيت intégrer غير l'entreprise canadienne، نشوف اش واقع، والحمد لله بدات l'expérience من تما وحنا غاديين، ومن هذيك لحاجة اخرى، من هذيك لحاجة اخرى، وحنا غاديين وكنكبروا في داكشي ديالنا. ما عمركم ما ديو، ديما بدا l'expérience ديالك. Bien sûr que ما تجيش لكندا وانت ابا، خاصك تجي لكندا عندك les langues بعدا، français، anglais خصهم يكونوا عندك، فهمتي؟ شي CV يكون مقنق، تعرف ال CV canadien كيفاش دير ليه. هنا راه c'est un pays اللي كيامن ب l'expérience، هذا ال pays هذا لهنا nord-américain كامله، ميريكان، كندا، كيامنوا ب l'expérience. واخا تكون قريتي ما عرفت شنو هو، الا ما درتيش une expérience شي بلايص، كيامنوا بسميت الشركات اكثر من كيامنوا ب les diplômes. هاد اللعيبة هادي هنايا راه vraiment كاينه، فهمتي؟ وكيامنوا ب les expériences. الا ما كانوش واقفين على هذاك، الا ما كنتيش كدير شي IT develop، شي لعيبة في AI، شي حاجة صعيبه، الا ما كنتيش كدير بحال هكا كيعطوك فرصه. اما الا كنتي كدير les métiers de support، كيامنوا بزاف ب l'expérience ديالك وكيامنوا بالشركه. ضروري l'expérience والشركة فين كنتي. واخا تكون قاري bac+1 وعندك الزهر دخلتي لواحد الشركة وكبرتي فيها، هذيك l'expérience ديالك تقدر تغطي على واحد قاري +18 وعنده عامين ديال l'expérience. باش تفهم هنايا كيفاش خدام هنا، فاش خدام في l'entretien كيسولك اش كتعرف دير، واش كتعرف دير هادشي اللي كاين في description de poste، point final، صافي. هضر معايا على اش كتعرف دير، ما تهضرش معايا على اش قريتي. اش قريتي، oui، كيخليك يعطيك l'opportunité ديال انك كدوي على ال profil ديالك وداك الشيء وهذا، ولكن راه داك ال recruteur حاجة وحده اللي خاصة، هذاك l'entrepreneur اللي مخدم هو نيت باش يدير لك داك l'interview، اشنو ال plan ديالو؟ هو انه واش هذا السيد هذا واش قادر انه يغطي ديك الثقبه. الا قادر انه يغطي ديك الثقبه غيدخل ليه الفلوس، OK، صافي يدخلو. ما قادرش، لا ما تدخلوش، واخا يكون قاري ما عرفتش فاش، فهمتي؟ هذاك الشيء علاش الدراري l'expérience، l'expérience، l'expérience مهمه. النقطة d'expérience شي نهار نقدروا نهضروا عليه. باش تبدا تقرا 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 بلا ما دير l'expérience، vraiment راه كتقب راسك، surtout دابا. Vraiment الدراري، bac+3 maximum، bac+5 الا كانت القضية ميسرة، خرج سير دير l'expérience. واللي كنصح بها انا bac+3 وقرا الماستر بالليل وسير دير l'expérience، خرج لل terrain، ça n'a rien à voir. كاين واحد gap كبير الدراري، ضروري من l'expérience، ضروري ما تحك. De un، de deux، على ود كندا باش t'installer، باش داكشي ساهل صراحه، ما غتوحلش، surtout الا جيتي لل province ديال كيبيك. الا جيتي لمونريال بعدا راه المغاربة partout، التوانسة partout، الحلال partout، زعما vraiment ما حسيتش بالفرق. انا في بانكوك وفي بوكيت وفي ماليزيا، في كوالالامبور، vraiment حسيت بال gap على هنايا، حسيت بداك ال choc culturel على هنا. هنا ما كاينش بزاف داك ال choc culturel صراحه. ولكن انا حيت جيت كما قلت لكم، انا جيت لمونريال، مونريال راه la capitale ديال المغاربة والجزائريين والتوانسه والسينيغاليين، donc مونريال راه vraiment c'est la capitale ديالهم. Donc كاينين des supermarchés، كاين داكشي ديالنا، كاين التقديه ديالنا، مع هذاك اللعيبة ديال choc culturel ما غتلقاهاش vraiment. اما الا مشيتي لالبرتا وداكشي راه vraiment غتلقاها الصراحه، كاينين الدراري تما لقاو داكشي قاصح. اللي ناوي على هاد l'expérience هادي ما يتصنتش بزاف الناس، OK، يسمع ال basique، كيفاش يدخل، فين يدخل، فين يدير، فين يخرج، فين هادي، فين هادي، فين هادي. Après صافي، داكشي الاخر يمشي يديرو لراسو. اي حاجة توكل فيها على الله، ما تبقاش تسمع les expériences بزاف، حيت حتى الا سمعتي دابا l'expérience بزاف، مثلا قال لك هذا لا راه مونريال ما فيهاش الخدمه، داكشي غتجيب واحد العقلية ديال ان مونريال ما فيهاش الخدمه، وهذا هو اكبر غلط. الا جيتي بديك العقلية ديال مونريال ما فيهاش الخدمه، donc انت déjà جاي خاسر بواحد ال zéro، déjà خاسر بواحد ال zéro. اي لعيبة غتوقع لك تقول لا راه قالوا لي مونريال ما فيهاش الخدمه هذا. فهمتيني اش بغيت نوصل لك؟ ما فهمتينيش؟ جي قوي ايمانك، ربي اللي كيرزق ماشي العبد اللي كيرزق. في اي بلاصة في الارض رزقك غيوصلك حتى لعندك. ربي راه worldwide الدراري، خو عليها worldwide، اي بلاصة غيوصلك رزقك. دير نيتك، خدم على راسك، développer la personnalité ديالك. والنصيحة اللي كنقول لكم هو الله يجزيكم الدراري، الله يجزيكم بخير، سواء غتجي étudiant من الاول مزيانه او لا، الا قريتي في المغرب ما تجيش هنايا contrat fermé. ولا انا نصيحة هذه من عندي personnelle، جاتك شي contrat fermé مزيانه، الله يسهل عليك. انا ما عرفتش les détails ديالك، انا كنصحك حاليا كندا باش تجي لها contrat fermé ولا باش تجي ليها études وانت déjà قريتي bac+5 في المغرب، هذيك كتسمى تكليخه. انا عندي vraiment تكليخه، le coût طالع، vraiment داكشي vraiment غتكرفس. النصيحة اللي كنعطيك، الا كان عندك les critères ديال انك باش تدفع deux programmes، سير قلب عليهم، Arrima و Entrée Express. Arrima je pense بدلوا ليه السميه، و Entrée Express الا كان عندك سير اخويا دفع عليهم وجيب عزك، جيب la résidence permanente ديالك. La résidence permanente ديالك شنو هي؟ La résidence permanente هي انك عندك جميع الحقوق ديالك بحالك بحال مواطن كندي، كتحط رجلك هنا عندك جميع الحقوق الا التصويت. Donc انك نتايا éligible لاي بلاصه، كتدخل الخدمه، تخدم بحالك بحالهم، دوز les entretiens بحالك بحالهم، كاين شي حاجة ال gouvernement كتدفع عليها بحالك بحالهم. Donc بحالك بحالهم، فهمتيني؟ خدمتي وحلتي طحتي ال chômage بحالك بحالهم، بغيتي تمشي تقرا في l'université بحالك بحالهم، حيت هنا في l'université الثمن ديالهم هما ماشي هو الثمن ديال un étranger، باش تكونوا عارفين الدراري. انت اللي جيتي ب contrat fermé ولا شي لعيبة راه تعتبر étranger هنايا، فهمتي؟ La RAMQ عاوتاني بحالك بحالهم. Donc انا كنصح الدراري، قرا في المغرب، قرا واخا يكون عندك، باش ما تسحبش les critères طالعين، يكون عندك غا bac plus 2 و développer les langues، سير دوز TCF ديالك ولا دوز TOEFL ديالك ودفع، ما خاسر والو انت ودفع. ولكن ضروري يكون عندك واحد شوية ديال l'expérience. شحال ما كانت القراية طايحه، شحال ما خص تكون l'expérience كثر، وكت compenser بين هاد الجوج. قاد ال dossier ديالك، واحد ال profil ديالك حنين، و bien sûr راه بالفرحات على كندا انها تجيبك اصاحبي. راك انت راه بالنسبة لي راك انت راه واجد، انت غتجيبك واجد، قاري، عندك l'expérience، كتعرف تهضر باللغة ديالهم، طز غيجيبوك، غتدخل غت intégrer وغتخدم وغتولي تخلص ال taxes. Donc انت راه كندا اللي سعداتها بيك السي الحاج، ماشي؟ واش فهمتي اش كنوصل لكم الدراري ولا ما فهمتونيش؟ خاصكم تفهموا كيفاش غادي ال game. راه كندا علاش دايرة هذا ال programme هذا؟ راه ماشي انت غتمشي تطلب كندا، راه انت غتمشي تعطي ال knowledge ديالك لكندا، وكندا غتوفر لك الحياه. ولكن راه الحياة اللي كتوفر لك كندا راه كتخلصها معلم عن طريق des taxes provinciales و des taxes ديال الدولة كاملة اللي كتخلص، ديال ال gouvernement، ديال ال fédéral و des taxes provinciales، OK؟ Donc كتخلصهم نتايا. راه في كل salaire، كل 15 jours، هنا كنتخلصوا بكل 15 jours، كل 15 jours كيتحيدوا لك من ال salaire ديالك، كتحيدوا لك واحد les taxes. هذوك les taxes هو علم راه هما باش كتعيش الحياه، هما باش كيوفروا لك الحياه، ولكن entre parenthèses كتشوف داكشي اللي كتخلص. Donc I'm okay، فهمتي؟ It's not a problem for me، I can afford it، no problem، you can take it from my money، no problem. فهمتيني وما فهمتينيش؟ فرحان بهم، هانيه، خذوهم. ولكن الصاد راه كتخرج كتلقى des parcs، كتمشي بغيتي تقري ولادك ولا شي لعيبه، كاينين des écoles. انا باقي ما وصلتش لهاد اللعيبه، donc ما نهضرش عليها. فهمت؟ واش فهمتي؟ كتحس بالنقاء، كتحس بالنقاء، كتلقى بنادم مرتاح، الهضرة نقيه، ما كتبقاش داك التمسويس ديال والو، ما كتعيش مرتاح، vraiment كتعيش مرتاح. انا هادشي اللي كان ناقصني الصراحة في المغرب. شفنا المغرب، انا راه fan كبير ديال المغرب. راه الا تقاد المغرب راه انا الاول اللي غنرجع، vraiment انا الاول اللي غنرجع. ولكن المغرب انا c'est pas côté financier بعدا الدراري، باش نكونوا واقعيين. انا المغرب الحمد لله بديت فيه، وبديت فيه من ال zéro. انا راه باش تعرفوا الدراري، انا ولد الحي المحمدي، ولد حي عادل، donc انا في حي شعبي. انا راه ما خرجتش من حي شعبي حتى كانت عندي 25 عام، باش تكونوا عارفين. جيني بغيتي تبقى جالس تما راه غتبقى جالس، بغيتي تبدل العقلية وغتخرج غتخرج، ها هو مثال قدامك، فهمتيني؟ بدينا من ال zéro والحمد لله بشوية بشويه، وباقي راه دابا باقي، راه ماشي وصلنا، راه باقي خطوات لقدام، راه باقي، راه يلاه عندي 30 عام. Donc راه يلاه بحال قلتي يلاه كت builder داكشي اللي كنتي كتبغي وهادي. Donc بزاف ديال الحوايج كت nettoyer، بحال قلتي كت nettoyer. والحمد لله هادشي تا هو نفعنا فيه تايلاند ونفعنا فيه les voyages. شوف، انا كنصح اي واحد، انت الا كنتي كتفرج فيا عندك 18 عام، سير قرا مزيان، خذ بعدا ال licence ديالك ولا خذ ماستر ديالك، ومني تسالي القراية ديالك الدراري، هذه نصيحة من عندي، بغيتي ديرها دبر راسك، خرج naviguer على راسك، خدم واحد العامين، هز باليزتك وسافر. شوف، هذه نصيحة من عندي، هز باليزتك وسافر في هذاك l'âge. الدراري ما تضيعوش ذاك l'âge، سافر 22 21، سافر، هز باليزتك سافر، فهمتيني؟ سافر وضارب ولقى الفلوس. ما تبقاش تقول لي ما عنديش هادي، ما سير قلب على الفلوس، سير قلب، خدم، دير شي لعيبه، تكرفس، غسل الطوموبيلات، جمع الفلوس، objectif باش انك تسافر، واعتبر داك السفر ديالك غتضرب فيه الطويلة معلم. سير سافر، دبر راسك، جلس في les hostels، شوف الناس، تلاقى مع les cultures، هضر مع الناس. دابا بزاف ديال الدول بلا فيزا بالمغرب، donc راه تقدر تخرج، passeport ديال 500 درهم، شد لك طياره، راكم جمع فلوس وطير. هادي غتنفعك بزاف، غتبدل لك ال mindset ديالك. دابا ال perspective ديالك خصو يتبدل، خاص la vision ديالك تحل. دابا la vision ديالك ملي كتبقى جالسة في الدار كتولي 10%، ملي كتخرج لبرا وكتسافر كتولي 180، ملي كتبدا تخدم وكت évoluer وكتدخل العاقه كتبدا تكبر كتولي 300، كتلاقى مع networking كبير وكتبدا تكبر اكثر كتولي 360. كيولي يبان لك شحال ما زدتي. هادشي راه ماشي كتزيدو بالفلوس، لا، هادشي كتزيدو بالوعي ديالك للحياه. باش كتزاد الوعي؟ كتزاد بالتجارب ديالك ديال الحياه. donc هز باليزتك ولا هز حوايجك، خرج. vraiment انا كنتعجب لشي دراري اصاحبي راه ما كيخرجوش من بيتهم. راه هادو راه ولاو حتى هنايا في كندا، ولا مشكل كبير surtout مع ال gaming وداكشي. ولا بنادم بيتوتي يا صاحبي، الدراري ولاو بيتوتيين والدريات ولاو خارجين مسركلين. ودابا تفهمت السطا. كما قلت لكم، دابا الفيديو ديال اليوتيوب، فيديو ديال الانستغرام، مرة مرة غنديروا ال value PC وداكشي، مرة مرة bien sûr غنهضر معاكم بحال خوتي ونحاول نبارطاجي لكم ونحاول نعطيكم داكشي اللي عندي في راسي، وعطوني des questions نتوما، وراك عارفين الدراري كنبارطاجيو بيناتنا هادشي زعما من القلب للقلب، وكنحاول انني نعطي ال maximum ديال ال value. كما قلنا بخلاصه، كندا c'est une bonne opportunité. الا كنتي جاي لكندا، جاتك opportunité ما بين كندا وميريكان، الفرق بيناتهم ميريكان فيها اللعاقه على كندا باش نكونوا واقعيين الدراري، ولكن كندا فيها واحد الهنا، فهمتي، من ناحية les assurances، من ناحية الصحه، من ناحية الوليدات، من ناحية زايدة واحد النغيزه على امريكان. ولكن الا كانت عندك une opportunité كبيرة في ميريكان وعندك في كندا، خويا سير لميريكان، ما تجيش لكندا. انا في كندا كنقولها لك، جاتك opportunité في كندا، جي لكندا. انت في المغرب، جي لكندا، واخا غتجرب، ولكن ما تجيش كما قلت لك، ما تجيش ليا contrat fermé ولا انت ضارب déjà bac plus 5 وعندك expérience وعندك وليدات وتبيع كلشي وتقول لي غنجي لكندا. ما ديرش هاد ال plan، ما ديرش هاد ال plan كاع، ما ديروش. انا كنشوف هنا بزاف، ما ديروش. انت يلاه جاي لكندا، ما تجيش مع وليداتك. نصيحة من عندي هذه الدراري، ما تجيش مع وليداتك. انت راجل، خلي وليداتك في دارهم في عزهم، شد البي ديالك، دافع عليهم ورقاتهم كاملين، ناضي ناضي. جي انت naviguer على راسك، جي نتايا. كملوا la vidéo. كما قلت لكم الدراري، دابا بحال دابا انت مثلا خرجتك Entrée express، ياك؟ ما تمشي تبيع صاحبي دارك وتبيع الروينه ديالك كاملة باش انك تمشي باش تجي انت ووليداتك صغار ومرتك وتجيو تعيشوا داك stress والتكرفيس وواش تلقاو خدمه. ترى هذاك stress بوحدو راه ما تلقاوش به الخدمه، فهمتي؟ هذاك stress اللي غيكون فيكم راه ما تلقاش به الخدمه، ومديرونجي معاك ديك الدراري الصغار مساكن وجايبهم ومكرفسهم. شوف، نصيحة من عندي، انت الا كنتي راجل غتجي بوحدك، غتجي غتكري une chambre في الاول، غتفهم اش واقع بعدا. نصيحة من عندي، ما تكريش بوحدك في الاول، كري une chambre مع الناس. علاش؟ باش تخلط، باش تشوف la culture، تفهم اش واقع، تفهم بعدا اش واقع. راك جاي لواحد البلاد اخرى صاحبي، راه c'est différent ici صاحبي، راه عقلية اخرى. كاد الامور ديالك، تضبط الامور ديالك كامله، après automatiquement انت ملي تانستالا غتجيب وليداتك و même temps تشوف بعدا انت واش كندا elle est adaptée للعقليه ديالك ولا لا، واش انت ارتحيتي في كندا ولا لا. راه c'est un plan d'immigration صاط، راه غتجي تكمل حياتك هنا، راه ما يمكنش تمشي. راه بزاف الناس اصاحبي كنشوفهم كيبيعوا كلشي في المغرب وكيجيو لكندا، في الاخر كيبان لهم داكشي ما مسلكهمش، ما كيعجبهمش الحال. تخيل. partage notre vision de voir les choses باش الاغلاط اللي درنا ما يعاودش يديرهم بنادم واحد اخر. والا ما دخلتيش، الا باقي ما دخلتيش عندي الانستغرام، دخل عندي الانستغرام، راه تلقاه هنايا، دخل دير abonner، تبعني في انستغرام. ولا ما بغيتيش تبعني في انستغرام، ما كاين لاش الصاد، خليك هنايا، مرة مرة كتجي تشوف شي بحالات، دير شي abonné، شي حركه، دير شي حركة نعرفك دزتي. شوف، كيف ما شفتي الغربة وكيف ما شفتي هادشي، راه ضروري كتشوف بانه راه كاين واحد الطرف منك كيبقى في المغرب، كاينين الوالدين، كاين العائله، كاين ديك اللمه. هادشي vraiment حنا ناقصنا ديال بصح، فهمتي؟ كنحسوا به، فهمتي؟ ما كاينش اللي يكذب عليك يقول لك هذيك الهضرة هذاك عرفوها مسخوط الوالدين. ما حنايا vraiment كتحس هذاك النقص ما يمكنش يعوضوا لك لا فلوس لا راحة لا تلعب. هادشي اللي كاين. سالت الرحلة ديالنا، درنا واحد شوية ديال ال jogging، تحركنا واحد شويه، درنا واحد شوية ديال الكاياك، دابا غنرجعوا في حالاتنا. تهلاو لي في ريوسكم. كما كنقول لكم ديما، اي حاجة بغيتوها صيفطوها ليا، سواء في انستغرام او لا صيفطوها ليا في يوتيوب، كتبوها في les commentaires. هادشي اللي كاين الدراري، تهلاو لي في ريوسكم. ويلا سالينا دابا، داز كلشي بخير وعلى خير، دابا غنمشيو في حالاتنا. تشاو.